لما مر ابو فاضل زينب صاحت للعباس: خويا يا عباس، يا عباس رياض العلون. الله يرحمك يا شيخ هادي النويني، هذا خادم الحسين. الله اذكره من اقرا العبارة. خدام الحسين اللي خدموا هذا المنبر ونعوا على ابي عبد الله. يا عباس رياض العلون، على هونك اشعدهم اعداكم يندون. يا لما شفتهم يحاجون، يحاجونك وبإمرة الجيش يواعدون. يا خويا يا خويا انا لون تغير وحق لون. يقول يا جنب جئت ظلين روحا وعوف عضيد العزيز، وانا شلون تنجلب صوبين، انا لرد بشمال دون اليمين، انا لفد رقبتي دون الحسين يا اخو. قل له عندي حديث وياك يا ابو فاضل. يقول له حدثي قد حلا وقت الحديث. تقول له سولف لك سولف لك يا ابو فاضل، عودك ليش راد امك، وعن طيبة نسب حرة ابونا من نشد عمه، انت غايته منها ولا النايب ضمك ابونا المثل هذا اليوم، ضمك ذخر يا جدوم، هاي الخيل هاي القوم، هذه كربلة وعودك وصيتها هاي ساعتها. اختاض وقال يا زينب شن الخيل وتمك، اخوك وصارم بيده وفن يقحم خيمك، وحق الحسن وحق الحسن يا زينب وكبده وكسر بالأول، لخلي جموحة الشهر وخلي اللايحة بكل دار، وخلي كربلة تذكار، وخلي الناس جيل جيل ما ينسون عملته. تقول اخويا انا بشاربك لا تقول ما ادري، ترى الشوارب اشكال، اكو شوارب حاطينها للموديل، هاي ما بيها خير ولا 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 تعنينا ولا نعنيها. لا اكو شارب لا يعني رجال صاحب غيره صاحب نخوه واقعي هكذا، يعني مخلي هالشارب للرجوله. بلي تقول اخويا انا بشايربك لا تقول ما ادري ما ادري يا عباس يا صوان خدري. عاد جت لي سكينة، الله كن انتهى الوقت بس دقيقة. وجت سكينة لعمها تقول له عمي ابو فاضل انا عطشانة اريد الماء منك، يا ساج الضامي المذكور عنك، يا عمي من الردى سالم عسنك، يا عمي يا سعير العطش بحشاك. يقولها ضامي وعباس عمك شلون يصير وانا عدل يمك، يا عم الماي هي لا يهمك، شلون اهتم وسيف طوح يمناي. عاد عتها الطفل قالها الطفل احتفظ بي انا هسه راح اجيب الماي ان شاء الله. يقولوا قامت تدور بالطفل من خيمة لخيمه والطفل يمشي، تقول له ساعة ساعة ويجيب الماي يا عمك. لكن بط ابو فاضل سكنة تقول، سكنة تقول، سكنة تقول عم راح مايا، سكنة تقول عم راح مايا، بط علينا بعيد النهر مايا، صارت للحرب والخيم موجة مايا، يخاف ان وقع صقر الغاضري، والله يخاف ان وقع صقر الغاية يا عاد الحسين يرجع والنساء بهالوجلة. زينب من بعيد تشوف الحسين أقبل، لكن مطعطع راسه منحنى ظهره يتمتم يحكي ما تعرف شو يقول. استقبلته زينب تقول له وحداك وحداك يا من ما حد عرف معناك، والله يا من ما حد عرف معناك وحداك، على من ولتك يا حسين، على من ولتك يا حسين، وحداك يا بعد اختك يا خويا جيت، وحداك اخوك بياك ترعف ترمي، يقل لها يا زينب راح عباس يا خويا، راح العبيد اللي يرفع أبا الفضل يا من أسس الفضل واليم.